شاب منذ ولادته لم يستطع أن يأخذ نصيبه من التعليم، فقد كان لابد له أن يبحث عن فرصته من التعليم، لكن بطريقة أخرى. امتاز هذا الشاب منذ صغره بالذكاء والدهاء والتفكير الدقيق، مما زاد كل يوم تورطه في المصائب. في ذات ليلة جلس قرب النافذة، بدأ يتأمل ما يحدث من تطور في عالم التطبيقات. منذ ذلك الوقت تغير تدريجيا نمط اهتمامه. عندها لاح في الأفق المؤشرات التي تدل على نجاح هذا الشاب، وسرعان ما اخترع تطبيق خاص به الذي أثار الجدل في مواقع التواصل الاجتماعي. حقق ذلك التطبيق القبول من الجمهور العام، مما زاد حماسه، وقال عندها: الفشل بداية النجاح.